النهارده هنتكلم على حبة حاجات ساعدتني كعروسة وانا بجهز اني اختار الاساس الصح واختار الالوان اللي انا عايزاها واختار الديكور الصح للمكان بتاعي. فيلا نبدأ. اول حاجة عايزة اكلمها عليها النهارده اللي هي rule of odds. rule of odds اللي هي لما عايزين تجمعوا كم قطعة ديكور مع بعض تجمعوها بأرقام فردية. الأرقام هيكون ل3 قطع مع بعض أو 5 قطع مع بعض. والرول اوف odds دي جاية من التصوير أو الجرافيك ديزاين، إن هو يعني إيه لما حاجة بتكون 3 بيكون شكلها حلو قوي للعين. هحط لكم صور على صور حاجات كده بتلاتات بيبقى شكلها حلو، وحط لكم برضو صور ديكور بيبقى لما تكون متجمعه بتلاتات او ما تكون متجمعه بخمسات او ارقام فرديه بيكون شكلها حلو. اغلب اللي شفته واغلب اللي بيشتغل معايا او اللي بحبه انا ان هي الرول اوف 3، ان انا كل حاجه او 3 قطع كام من بعضها بالكتير وخلاص. تاني حاجه عايزه اكلمكم عليها اللي هي لما البالانس او التوازن. في الاول في البدايه خالص كنت فاكره قبل ما ابدا بقى في ترتيب شقتي وكده في جهازي ان انا كنت فاكره مثلا الحاجه لو انا عايزه ازينها لازم ازين مثلا يبقى فيه انعكاس، يعني يعني اجيب مثلا فازتين زي بعض احط واحده على اليمين وواحده على الشمال علشان مثلا تكون الحاجه فيها توازن او فيها مريحه للعين يعني. بس لما بصيت على النت وعملت بحث وكده لا، ممكن حاجه فعلا تكون مريحه على العين ومش زي بعض ما فيهاش انعكاس. ممكن حاجه تكون يعني مريحه للعين بس لما تكون متوازنه. ازاي؟ يعني ممكن يكون عندك طاوله مثلا اللي هي الكونسول تيبل او الميديا يونت بيكون فيها حاجه فيها طويله من ناحيه بس وحاطه حاجه زيها طويله برضو من ناحيه، او حاجه مثلا حاطه 3 قطع من هنا وحاطه 3 قطع من هنا وبعدين حاجه كده في النص. التوازن هي اهم حاجه. التوازن برضو مش اللي هي العلو او الهايت اللي هي حاجه طويله وحاجه قصيره بس. التوازن برضو في عدد القطع، التوازن في الالوان. لو انت مثلا عندك حاجه سودا من هنا ممكن مش لازم تحطي حاجه سودا على الجنب، بس في الاوضه نفسها لو كان فيها لون اسود تكوني حاطه ايه لون، يعني مطعمه الاوضه بالوان سودا في الديكور او في القطع الاثاث اللي انت بتستخدميها. التوازن برضو في حاجة تانية ان احنا نستخدم ملمس جديد او textures اللي هي الملمس او الخامة. يعني انت لو انت مستخدمة حاجات metals او حديد، مش حديد يعني اللي هي هحط لكم المكان يعني ايه metal مش فاكره، بس لو انتم مستخدمين metal في الشقه استخدموا metals اشكال مختلفه من الميتال. لو مش مستخدمين fabrics مثلا الفابريكس ممكن بنفس اللون اللي انتم عايزينه بس بيكون بتكستشرز بملمس وخامات مختلفه علشان يعني يدينا بعد للمكان، مش كل المكان كده تحسوا انه نبط واحد وكده. والرول في رول جميله قوي ساعدتني وانا بجهز اللي هي الرول 60 30 10. ايه الرول 60 30 10؟ 60% من الالوان اللي بتستخدميها هي اللون الاساسي بتاعك اللي هو لون الارضيه مثلا، لون الحيطان، ولون مثلا حاجات كبيره في الشقه اللي هي ممكن تكون الانتريه مثلا. دول الالوان الاساسيه بتاعتك، الحاجات اللي هتتمحور حواليها بقيه الالوان. انا عن نفسي في شقتي عندي اللون الاساسي هو البني لان الارضيه باركيه خشب غامق، والكنبه او السوفا هي لذر اللي هي جلد طبيعي ولونه رمادي غامق على شويه. فالالوان الاساسيه اللي انا بلعب حواليها اللي هي الرماديات والبنيات. السكسي بقى ايه اللي هي السكندري كولر. السكندري كولر هي الالوان بقى اللي انتوا بتحطوها على اللون الاساسي. دي 60% من الحاجات او من الالوان اللي عندكم في المكان يكون من السكندري كولر. دي السكندري كولر عندي في البيت هي انا عارفه ان انا بستخدم اللون الذهبي في البيت. مش هقول لكم 60% من الحاجات لون ذهبي، بس في يعني انتوا لو جيتوا عندي في البيت مثلا هتعرفوا ان في حاجات كتيره في البيت فعلا لونها ذهبي. مش هقول لونها ذهبي، فهي يعني لون مقارب للحاجات التانية.
10% او 10 بقى جايه من ايه؟ هي اللون اللي انتوا بتطعموه كده. انا اللون اللي انا بطعمه اللي هو اللون اللي ورايا ده، اللي هو rust color or mustard color، اللي هو لون كده برتقاني محروق او ماسترد كده. ده بطعمه في البيت عندي، فمثلا فازة او عندي مثلا في الفيديو اللي فات وريتكم دي بيبقى مثلا اللون ده فيها كده ومتطعم، ومثلا اللوح عندي بيكون فيها الوان من اللون الراست ده. مش كل حاجة، بس برضو بيخلي في كده توازن في البيت، بيخلي كل البيت كده تحس ان هو ايه يعني مكان متصمم كويس ومكان فيه ذوق كده. فهي الرول بتاعت 60-30-10، 60% هو اللون الاساسي، 30% اللي هو اللون السكندري، وبعدين 10% اللي هو الاكسنت color which is pretty much الالوان اللي انتوا بتطعموها هنا وهنا. اللي انا هكلمكم عليها بقى دي حاجه بستخدمها على طول في البيت على طول، اللي هو استخدام الصواني or trays، استخدام البوكسز واستخدام الباسكتس. خصوصا ان انا عايشه في شقه الستورج فيها او اماكن التخزين كتير فيها مش كتيره، فعشان كده انا بحب استخدم البوكسز او التريز علشان برضو يبقى شكلها جميل وكيوت وبتدي ديكور شكله حلو، وفي نفس الوقت بيبقى مكان اعرف اخزن فيها حاجات، اعرف اخبي فيها حاجات. التريز الصواني هحط لكم كليب دلوقتي. الصواني ممكن تشتروا صواني انتوا او تعملوها، يعني انا عندي في صواني انا عملتها بنفسي. الصينيه دي مثلا او التري ده انا عملته في البيت، لو عايزين فيديو عليه ممكن احط لكم فيديو عليه. وفي صواني تانية مثلا او تريز تانية انا شريتها. انا بحبهم ليه؟ لان انا بحطهم على الكوفي تيبل، بحط الحاجات بقى الفازه، الكتاب بتاع الزينه، الريموتات عليها بيبقى شكلها حلو، بحطها على اوضه السفره، على فازه، على الزينه والديكور اللي انا بحب احطه فيها، بتبقى جميله شكلها حلو حلو حلو. ولو التريز حلوه ليه؟ لانكم لو في حبه حاجات كده جنب بعض ومش عارفين تعملوا فيها ايه، حطوها على التري بيبقى شكلها احسن. لو مثلا على الكومودينو وعايزين بقى العطور او حاجات بتاعه الوش بتاعتك قبل ما تنامي، بدل ما تحطيها على الكومودينو كده او في الدرج وخلاص بس انت بتستخدميها على طول، تجيبي تري صغير وتحطيها على الكومودينو وبعدين تحطيها فوقيها، بيبقى شكلها ظريف وكيوت وحلو خالص. البوكسز والباسكتس بستخدمهم قوي قوي. الباسكت عندي باسكت بحط فيها الثروز، بستخدم برضو الباسكت عندي مثلا للعب القطط، بحط فيها كل الالعاب بتاعت القطط فيها وبحطها على جنب، دي حلوه. لو بستخدم الباسكت على بوك شيلف برضو هحط لكم صور لحبه حاجات برضو ازاي باسكتس الناس بيستخدموه على بوك شيلف، ازاي التري ممكن حتى تستخدموه على بوك شيلف او على حاجات تانية. وانا بجهز البيت برضو حاجه انا كنت عايزه اعملها في البيت، ان انا ازود حاجات خضراء في البيت. الحاجات الخضراء كده لون مريح وبيدي كده حياة للبيت، وانا ما كنتش عايزة ان انا يعني اجيب يعني نباتات حية، علشان ما كنتش عارفة اذا كنت هعرف اخد بالي منها، هعرف يعني اسقيها واخليها تعيش ولا هموتها. فبدأت بالحاجة زي الشبه دي كده، دي يوكاليبتس فيك، دي يوكاليبتس ليفز. زي ما انتم عارفين انا بحب اليوكاليبتس من الفيديو اللي فات، فبحب جبت اليوكاليبتس ليفز فيك وحطيتها هنا، بتدي للمكان كده حياه، يعني ده تحس فعلا ان المكان فيها حاجه حيه. فانتوا لو ايديكوا خضراء، لا ايديكوا خضراء دي مش صح، ايديكوا خضراء يعني بتبوظوا الحاجات. لو انتوا عندكم مثلا الجرين ثامب وبتعرفوا تخلوا النباتات تعيش عندكم، فجيبوا نباتات. انا دلوقتي عندي حبه نباتات هصورها لكم، هحط لكم فيديو كده اصورها لكم الصبح. بدات اجيبها من فتره وعماله اجمع فيها حبه مع حبه كده، وفعلا بتدي للمكان انه ريحه كده، مش ريحه لان انا مش عندي نباتات خضراء مش بتدي ريحه، بس بتدي للمكان كانه حياه كده، يعني انه فعلا في حاجات حيه فيه. لو انتوا عندكم قطط، لو عندكم حيوانات، اعملوا البحث بتاعكم او الريسيرش بتاعكم ان النباتات اللي هتجيبوها لو كانت نباتات حيه انها عاديه او مش مسممه للقطط. انا النباتات اللي عندي مش مسممه او مش بتسمم للقطط،
وعادي حتى لو قطة بيعضوها وعادي يعني. مش هيحصل لهم مثلا تسمم ويموتوا لا قدر الله وكده. واهم حاجة واخر حاجة هقولها لكم النهاردة، ان انا لما بدأت اجهز قبل ما ابدأ بقى اقوم واروح واشتري، انا قست كل حاجة في البيت وعرفت في كل اوضه ايه المقاسات المظبوطه لكل حاجه. يعني احنا فعلا كنا جايين بالمقياس ده بتاعه المقياس ده، وقسنا كل حاجه ورحنا كام محل وعملنا كام محل. بس قبل حتى لما اروح اشتريت رحت على بنترست وقعدت اعمل بقى بن وعملت سيف يعني الاوض نوم عجباني، لاوض غرف معيشه عجباني، لاوضه سفره عجباني، لمكاتب عجباني، لمطابخ. المطابخ مش قوي، المطبخ بيجي معاكي في الشقه، بس انت لو انت معاكي يعني انك هنا في كندا بيبقى في الشقه، لو انت معاكي مثلا رايحه على مكان وهتبنيه من البدايه اعملي بقى يعني سيفي بقى للحاجات اللي عجباكي. ليه؟ انك لما بتعملي مثلا شايفه كام حاجه عجباكي هتعرفي ايه الستايلات اللي عجباكي، ايه الالوان اللي عجباكي، وايه مثلا تقولي في الصوره دي عاجبني كذا بس مش عاجبني كذا. والحاجات اللي ممكن تجمعيها كده على بعضها اللي هي اسمها مود بورد، يعني انه تجمعي كل الحاجه مثلا بتاعه الليفنج روم بتاعه غرف المعيشه اللي عجباكي عشان تعرفي انا عاجبني الالوان دي، لان كل الصور اللي انا بعمل لها لايك او اللي انا حافظاها اللي هي بالالوان دي. او ممكن مثلا الستايل ده ممكن في ستايلز كتيره، يعني بيبقى في حبة ستايلز لايك المودرن، ميد سنتشري مودرن، فارم هاوس or even classic. so الحاجات دي هي ستايلات ديكور كتيرة. لو انت لاقيه نفسك عامله سيف لحاجات كتيره من نفس النوع، فانت عارفه ان هو ده النوع بتاعك. لو انت عارفه مثلا انه ده النوع بتاعك، ممكن كمان يكون اكتر من نوع، فده بيسهل عليكي انك تدوري على قطع اساس يعني ايه من النوعيه اللي انت عايزاها. فانتوا لو عايزين فيديو برضو على انواع الديكور او انواع ستايلات الديكور ستايل، قولوا لي وانا اعمل لكم فيديو على انواع الديكور المختلفه وازاي يعني ايه الاشكال بتاعتهم، وممكن نعمل علشان كل واحد يعرف، علشان برضو لما بسبوسه هنا. فلو عايزين فيديو عن الموضوع ده قولوا لي وهعمله لكم. هو ده للنهارده، ويا ريت يكون الفيديو عجبكم. اعملوا سبسكرايب واشتراك للقناه لو ما كنتوش مشتركين، اعملوا لايك ده بيشجعني ان انا اعمل لكم فيديوهات كتيره، واعملوا كومنت على رايكم في الفيديو، واعملوا كومنت على الحاجات اللي انتوا عايزين تشوفوها الاسبوع الجاي، ونشوفكم بخير ونشوفكم بخير في الفيديو اللي جاي. مع السلامه.